مثلا لما انت مثلا قاعد ساعة كذا عندك كذا، ما تنسى روح مثلا اهتم البس منيح، مدري شو، الساعة كذا عندك التمرين، مدري شو، انت في دواء كذا نسيته، ها اوعك، مدري شو. عرفت؟ عم تنتبه، عم تنتبه، حاطط له جدول للي قدامك ومنتبه على كل تفاصيل حياته. مثل الماما تبعه، لدرجة مثلا ممكن انه تطبخ له الاكل اللي بحبها 6 ساعات وتبعت له اياها. عرفت؟ مثلا هو مثلا بيجي الفالنتاين، ابعت له هدية، هو يقول لي sorry حبيبتي انا ما بعترف بهالاعياد. عرفت؟ ويكون هو مرق جملة انه هو بده هالغرض مثلا او عباله هالغرض. عرفت؟ ما كنت ما بقى عملتهم هالهبلانات يعني، بس مثلا يعني. شو اكبر هيك شغله غبية عملتيها وقت كنتي حابة؟ عموما كلنا وقت بنحب كتير بنتغابى. إيه؟ قولي لي موقف معين. هلا انا بصراحة من يوم يومي عندي مشكلة الكرامة، فهي كانت تصونني يعني. بعمري ما رحت قعدت تحت بيت واحد قال مثلا.